Salam alaikum. Je sais que tu sais, et tu sais que je sais. من هما أعدائي ومن هما أصدقائي. إلى يومنا هذا تنخمم في العدوان الأعداء ديالي، حبيت نتفدي معاهم وغادي نحتفظ بالأصدقاء ديالي وغادي نبدا باش هما هاد الأديان. ما تنهضرش على الأديان اللي في دولة أخرى ولا في محل آخر، تهضر بعد على الأديان اللي قدامي، اللي لاصقين فيا، اللي في قلبي، اللي داخلين عندي، اللي في ذاتي. وهذوك تنعيطوا لهم لي غاديكو ليبر، الشوارد الحرة. هذا عطار العربية، لي غاديكو ليبر. شنو هاد المصيبة ديال لي غاديكو ليبر؟ هذا عدو كبير. هذا إلا ما رديتيش بالك معاه يمكن يتسدك القلب ديالك، يسبب لك أمراض ديال القلب، يعطيك المرض ديال الطونسيون، يعطيك أمراض ديال المفاصل، يتسد لك الجلد ديالك، يتسد لك الأمعاء ديالك كلها. اللي غادي يكون ليبر يمكن يعطيك باركنسون، الهزازة، يمكن يجيب لك الزهايمر. بدات نشاعب هاد الله، خصني ما نخاف انا ما هاد اللي غادي يكون ليبر. هذا عدو خصني نفتشوا عليه باش نزولوه، باش نقبطوه، باش نقتلوه. يمكن يعطيك اون كاتاراكت، يفسد لك عينيك، يمكن له يسبب لك الكونسير. ماشي هي الكونسير سكتي، الا كان عندك غادي يزيد يبلك عليه، والا ما كانش عندك يفيقولك. يمكن له ابارتيغ دي ريد، كنتيش عند عيالات تجي لي ريدول، ابارتيغ دي ريدول تجي لي ريد، او ترجع راجل شيباني بقاو هاد اجعاد، ياك تعيطوا لهم اجعاد، تجاعيد. سامحوا لي العربيه ديالي شويه ناقصه، ولكن تنحاول. هاد لي غاديكو ليبر خطر جدا. كيف تتكونوا؟ إبا غادي نمشيو شي شويه عيد طب قليل، ماشي داكشي بسيط. عندنا لي موليكول هو مراكب لي موليكول، بحال الماء H2O، جوج ديال الهيدروجين وواحد ديال الاكسجين، اون موليكول. وكان لي زاتوم، الذره، وكان لي زيليكترون. رانا ملي تتكون العمليه ديال التنفس وداكشي والدات ديالنا تتغدى، هادوك لي موليكول بعد شي وحده تتحماق وتمشي لها ان الكترون، ما تتبقاش تقبض التوازن ديالها، تتفتش على ان الكترون باش ترجع معوطه. وهو هذاك لو راديكال ليبر، داك لا موليكول تبدا تفتش، تحماق، هي اللي تتسبب لنا هاد المصائب. سي سا لو راديكال ليبر. ومنين جا هاد المصيبه هادي؟ تيمكن لها تجي من الذات ديالنا، ولكن تيمكن لها تجي من الخارج. من الذات ديالنا ساهلين، غادي نفتيهم لك، غادي نقولهم لك، غادي نقريهم لك، حتى انا قريتهم حفظتهم تبارك الله عليا. من الذات ديالنا كاينين 5، ومن الخارج كاينين 5. هادو تيمكن لهم يخلقوا هاد لي غاديكو اللي هضرنا عليهم، اللي تيتفعفعوا، تيخصهم ان الكترون، تيبكش عليه، تلف لهم ان الكترون، تلف له شي حاجه تيرجع حمق، وتيسبب هاد الامراض اللي قلت لكم، تيتاكى هذيك الامراض. الوغ غادي نبداو من الذات ديالنا. الا وقع لك شي نهار شي ميكروب، قبطك شي ميكروب ولا شي مالادي فيغال ولا اون انفيكسيون، تيمكن لها تسبب لك هاد لي غاديكو ليبر. الالتهابات، لي زانفلاماسيون كيف ما كان نوعهم، روماتيزم، الالتهاب في الكلاوي، فين ما كان الالتهاب يمكن له يسبب لك هاد لي غاديكو ليبر. ملي تكون عند المناعه طايحه، الراجل ما تيدافعش بزاف على راسو، عاود تيخرجوا له لي غاديكو ليبر. ملي تيبقى يتخلع، خلعه تابعه خلعه، هذاك تا هو تيوقعوا له لي غادي تيخرجوا له بزاف لي غاديكو ليبر. ملي تيشرب بحالي تا هو تيكون عنده بزاف لي غاديكو ليبر. ولكن ماشي هادي دابا اللي عطلاطه، غادي نحاولوا نشوفوا شنو هو من على برا. واش هاد لي غاديكو ليبر كاين شي حاجه تتسبب باش يخلقوا في الذات ديالنا؟ فعلا كاينين. الاشعه النوويه، لي زولترا فيولي، هادو تيجيو من الشمس،
الا بقيتي جالس في الشمس بلا قياس غتشد لي زولترا فيولي، غادي يخلقوا لك في الدم ديالك لي غادي كوليبر. الماكله ديالك مخربقه، زيد مع راسك ضرب ناس، كل داك المواكل اللي ما فيهم فائده في شي محلات ما عنديش نقول تتعرفوهم كلكم. الا عملتي ان تروماتيزم تهرستي ولا طحتي ولا تكرفستي، الا كميتي كويرو شويه القلبي وشويه القلبي كارو هو تيسبب هاد لي غادي كوليبر. لا بوليسيون، انت جالس تخدم والدخان خارج من كل جهه ولي زوزين قدامك والبخار هذاك حتى هو سبب لي بوليسيون. دونك هاد لو ستريس اوكسيداتيف، هاد لي غادي كوليبر ها منين تيجيو السبب ديالهم. الا عرفنا السبب ديالهم غنفتشو على العلاج ديالهم. العلاج ديالهم هو خصنا نفتشو على هذاك الالكترون اللي تيفتش هاد لا سيلول تتفتش عليه، خصنا نعطيها شي حاجه اللي عندها ان الكترون زايد. ساهل ياك ساهل صافي. واش فهمتوني؟ تنظن فهمتوني. دونك الا جبرت شي ماده اللي تتجيب هاد لي زيليكترون اللي تجيب له تتعطيه لهاد لي سيلول اللي حومق في الدم ديالنا، جات واحد الماده باش تعطيهم ان الكترون، ما تيبقاش داك المصيبه. ونقول لكم شنو هما هاد المواد. الا حبيتي نقولها نقولها ولا ما نقولهاش؟ سيدي نقولها ولا نقولها. هاد المواد انتم تعرفوها كلكم، ما غاديش نبقى نخبق عليكم. كاين تقريبا غادي نقول لكم واحد 10 المواد الا كليتيهم يوميا وكليتيهم في الماده ديال في الاكل ديالكم غادي يكون عندكم واحد النتيجه عظيمه. هذوك المواد غادي يجيب لك بزاف لا فيتامين سي، بزاف لا فيتامين دي، بزاف لا فيتامين او، بزاف لا فيتامين ا، دي بي كاروتين، المنغنيز، النحاس، الزنك، الحديد، السيلينيوم. هادو هما المواد اللي تيكونوا غنيين بهاد لي زونتي اوكسيدون، تعيطهم انتي اوكسيدون. الوغ شنو هما هاد المواد؟ معروفين، تنخرقوا لي فروي كثر من الفواكه. دابا هذا وقت الليمون فيه لا فيتامين سي، ما تاكلش هذه المندرين، ما تمشيش تجيب لي شي حاجه من البعيد، ما جيب لي مورينغا، ما خصني مورينغا، خصني اللي موجود في المغرب. واش كاينه شي حاجه موجوده في المغرب اللي غادي ناكلها واللي غادي تامني وتجيب لي هاد الكثره ديال هاد لي زونتي اوكسيدون اللي تنعيطوا لهم بالعربيه مضادات الاكسده. الوغ لي فروي، الخضار، ايوا، ولي بواسون، السرديل والطون، وتاكل ماكله نقيه، ماشي تمشي تاخذ داك المواكل اللي ما فيهم فائده عامرين باللحم، لي همبرغر. فوالا خاطش نخبقوا داك لي بيتزا اللي ما تشري، لي بيتزا عامرين بالملح، عامرين بلي زانغريديون، عامرين بالسكر. الوغ غادي نعطيكم لائحه ديال المواد اللي خصك تاكلها في الدار ديالك. تقريبا ما فيها حتى شي حاجه، سهله وغنيه بلي فيبر، بالالياف. دونك غادي تدخل الميضه مزيان، المعده ديالك غتمشى مزيان، النظام ديالك. راه غادي نبداو بسم الله. لي زاريكو، اللوبيا، تجبر طواجن اللوبيا الناس ياكلوها، ولكن من الافضل الا جبرتي تجبر اللوبيا الحمراء ولا اللوبيا الكحله اللي جبتها من ماليزيا وغرسها، ولكن الا ما جبتيش خذ اللوبيا. لي ميرتي هما دوك معروفين الناس ياكلوهم. لي زارتيشو، لي زارتيشو، القوق عباد الله، القوق كثروا منه، سلقوه، كولوه، ديال الشوك ولا ديال بلا شوك، طيبوه في الطواجن ديالكم بالخرشوف بلا خرشوف. القوق مزيان، الراس القوق، توت، كتيشي التوت معصر، غني بلا فيتامين سي، وضد الكش تكون سهله، وضد حق الشهر تكون فيك الالام بها مزون. التوت تيتمشى مزيان وتيلعب واحد الدور ديالو في هاد المضادات ديال الاكسده اللي تتعرفوه وتتنساوه. بسلامة خيركم، طاجين ديال اللحم بالبرقوق، البرقوق اليابس الناشف، هذاك مهم جدا لانه غني بالمغنيسيوم، غني بلا فيتامين سي، غني بلا فيتامين او، وفيه البوتاسيوم، فيه بزاف المواد الصالحه للهضم. لا فريز، ايوا خلاص لا فريز تمشي لا سيدي الناحيه ديال العرايش، او تيجيبوا لك فريزه وتتاكلها وكل شيء تاكلها.
ملي تتوصل كتر منها حتى في الكونفيتور هذيك فيها المواد الكافية. لا بوم تفاحة، إلا كليتي تفاحة في النهار الطبيب تتقول له الله يعاوننا ويعاونك ما تعاود تدوز عندي ولا ندوز عندك، أجي تغدى عندي ولكن ما غنمشيش داوي عندك. ها تيقولوها بالفرنسية تيقولوها بالإنجليزية، أنا ما غنقولها لكمش، غادي نقول لكم لا بوم. الدليل هو إلا حليتي تفاحة من القشرة ديالها، إلا خليتيها مزلق دم تتكحال، هي إساء أوكسيدي، دونك خصك تاكلها في ساعتها. وكتيشي القشور ديال التفاح إلا ما كانش داك التفاح مداوي. وحدة أخرى تتعرفوها الكوز. الكوز عباد الله كلشي خصو ياكل منه شي شوية، ساعة كويزات. لي باكان مازال تنعقل على خاي عبد الرفيع تيجيبهم لنا، كلشي تيحمق عليهم. لي باكان مهمين جدا. العنب، الخضرة كيف ما كانت خضراء، الفواكه تيكونوا حمر كتيشي، هادوك مهمين. وما تنساوش اتاي يا عباد الله، اتاي ما تنساوش هادو اللي قدامي تتسناهم يطيبوا باش نضرب شي وحده مازال ما طابوا، حنا جبناهم من عين العوده وجالسين تتسناهم يطيبوا لنا، ملي يطيبوا غادي ناكلوهم. الكاكاو، لي زافوكا، خصو تينصحوا الاطباء، وانا طبيب ما تعرفوها هذه ما تهضرش، تينصحوا 5 حتى ل 7 ديال الخضار والفواكه يوميا. ابي ما تنساوش الحوت عباد الله، الحوت، السرديل، الطون، لي داك لي فروي د مير، داك لي البوزروق، لي زويتر اللي كلينا هنا، البوبوشات ديال البحر، كل هذا كله غنيم. الحاجة اللي مهمة اللي خصنا نعاود نفكركم فيها هي لي زيرب اروماتيك، قويو منهم. لي زيرب اروماتيك كاينه، ما تنساوش المهمه ديال اللي تنديرو في القرفه، اللي تنديرو في السكسو، اللي تنديروها في الكونفيتور. القرفه هذيك مهمه، غنيه بالمواد ضد الاكسده. لو كوركومان، سكينجبيل، الزعترة، الزعتر، المعدنوس، السلمية، والثومة، الزعترة، الحبق. هادشي كله تتعرفوه، ما غاديش نكثر عليكم، ولكن خصكم تفهموا هذا الدرس هذا اللي عطيت انا خدمته وحبيت نبسطو لكم. تنقول لكم دائما، علاش نقول لكم هادشي؟ اللي تنحبكم تفهموني ونفهمكم. نقول لكم دائما إحياء المغرب والمغاربة والمغربيات. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.